عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا طلعنا وصورنا، صح المقدمة وصلتكم متأخرة لأن ذيك المقدمة ما اشتغلت، ما أعرف شنو السبب. فطلعنا وصورنا فيلم، صراحة فيلم يعني بين قوسين طفولي وكلش حلو عن الصداقة وفكرته حلوة، فخليكم ويا الكواليس ويلا let's يلا. دنيا دنيا. يلا كرار. واحد ابو علي عيسى. طلع الوسخ. صوت. ننزل لك. صوت، اثنين، cue. يقول لك ابو الوسخ تمشي ترى لا لا. لا لا لا. هذا هو الغلط. ولك ابو الوسخ شنو مخبل؟ شو تريد؟ لا انزل لك اشقق هدومك عليك بالزايد. ابراهيم نروح. راسك كأنه طباخ. يلا واحد. واحد يلا يا شباب. اثنين، بس على صوتك كرار. cue. ولك ابو الوسخ المخبل ترى انزل اشقق هدومك بالزايد، يلا امشي. الطابوق شنو كل مشهد؟ شنو الطابوق؟ شنو الموضوع؟ ماكو صوت. عيد عيد، تعال عيد تعال. يلا. وليش كأنه سودا. تركب المايك ركبه. مركبه، ايش فيه؟ ليش ما تركبه؟ ماكو، هاي الناس يرد. اثنين، cue. تضحك على روحك، جايب لك مسدس مال لايلون وجاي. ودام صرت عايش الدور هبيت. تضحك على روحك، جايب لك مسدس مال لايلون وجاي. هاك هاك مص مص. يلا يلا تعال تعال يلا. يلا هسه شقلي. ناخذ المشهد مالتك بعد. هاك صور. يلا سريت سريت. تيوس هذا تيوس. ما تنشر روحك، شنو انت يا رئيس الوزراء؟ ها؟ مشهد مال واحد. تعال تعال تعال. ها؟ يجونك اثنين اخوان. ها؟ يقول لك نلعب وياك لعبه. ها؟ فزت نطق كل الفلوس اللي عندنا. ها؟ والخسرت ناخذ فلوسك. حلو. ما بيها شيء، مشهد كلش حلو يعني ما بي ايذاء اي واحد. هذا الولد ما يمثله؟ ما يقبل. ليش؟ هو حكى، هو شنو هسه؟ حسبالهم شنو؟ حسبالهم الدور ما يدري فيهم، ترى مو قناه فضائيه لوش. اقول لك حكى هو بسيط شنو. تعال انت تعال. تعال. كم شنو ما حد يرضى يمثل. مثل انت. ها؟ اقول لك انا شايف. حاجيك مو انت. هو انت شايفني بس غير تمثل؟ مثل شكل. شايفك بالتمثيل. اقول لك قول كذا كلام. انت كسرت كذا البيض. كلام. اي. وانت ترد. صحيح بس غير تمثل يعني. هم يعني شيء بسيط، مشهد بسيط. ها؟ تمام؟ يلا صح. جيب لنا ذاك الفراش او ذاك فراشك، فراش هنا. لا لا هذا خوش يمثل هذا. اسمونا في الكتاب. شنو يوم طالعين سفرة؟ ها؟ شنو شويتوا وش سويتوا؟ ها؟ شوف شنو هواي سفرات هناك سفرة. جدة حمالتنا. ابراهيم. انت عندك تيك توك؟ صدق؟ تقلد اصوات؟ شو تقلد؟ مال بلبل؟ تلاقيه كانت ترى شايفه. يلا قلدنا قلدنا. هذا اقنع واحد بعد. ها. كم متابعتك؟ اقول لك والله قلد لنا صوت. اقول له قلد لنا صوت رحمة الله. ها؟ بس بلبل؟ ايش بيك هسه؟ انت ايش بيك خايف؟ لا خايف. هلا كمثلت وياهم بس مطين. انت لا تمثل. لا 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 اريد لا لا هاي قناة ثانية اريدك بس قلد لنا بها اصوات. لا ما اقدر هو. تعال هناك بصف الغرفة. هسه والله اعذار هاي عندك شو ما اعرف. بس ما علي ما علي، انت شو ما سوى بس تقعد يقول لك قول هيك، انت شو ما يقول لك تسوي. يلا ابراهيم يلا. كاظم بدلت ملابسك؟ هسه ترى تصور بالمقام. لا بدلت. حسابك على التيك توك. حلو. انا شنو؟ طب زور طب. عبوس بجامتي لو بجامتك. يا بكي شو كان لبسوا؟ يلا يا الله. شباب المستقبل ناتي وياكم. لا عوف عليك. شيل الهدوم كارلو. بس لا حد يضحك. ابراهيم هالولد ذا يقعد يتر جديد تروح وين؟ هو متعود. ها ها رجلي ايش بيه؟ رجلي هو. يلا يلا اقعد اقعد اقعد. يلا ابراهيم شدك يلا. يلا بس. خذاني الوقت يلا. تليفونك تليفونك وين مخليه؟ هذا التليفون. يلا واحد صوت اثنين كيو. لله يا محسنين، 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 لله يا ابراهيم باوع على الكاميرا. اي هو يباع الكاميرا. لله محسنين. اوقف اوقف اقطع اقطع اقطع. انت لا غلط، نتباوع على الكاميرا. لا تباوع، قلت لك هاي قدامك لا تباوع شلع. هنا يعني عينك تكون مستديره 360 تفتر هيك وهيك ولله هيك. لله يا محسنين. وخلي حكيك ثقيل يعني مو بسرعه سرعه. وعلى راحتك لا تستعجل. مو متعود اول مره. عادي عادي تتعود. وخر وخر هذا. حافظ يلا واحد اثنين كيو. لله يا محسنين، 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 لله يا محسنين. بنا يباوع على الكاميرا. لا لا ما باوع عليك. يلا كاظم عباس المسدس جيبه. مسدس كتيت لي واحد من الساعة. تعالوا منا تعالوا منا الجودة هاك. شنو؟ ابراهيم هذا ما يشوف روحك على اليوتيوب. طبعا لهنا شباب تنتهي الكواليس، وان شاء الله نلقاكم بكواليس ثانية. ولا تنسون تحطونا لايك واشتراك بالقناة، يوصلكم كل جديد. تحياتي لكم، باي.